سكري زي الملبن. عسلامتكم البنات، مرحبا بكم لي نوفيل زابوني اي لي زانسيان زابوني، زاده اهلين وسهلين ومرحبتين بكم على قناتي عنبر ليل. فرحانه برشا اليوم بعد غيبه قصيره، جيتي ان بو بريوكوبي. نحكي لكم بعد، نعرف ديما تسالوني ويعطيكم الصحه، وهذا دليل على محبتكم الكبيره وثقتكم. دونك جيتي ان بو ابسونت دوران ليتي وفي سبتمبر، وقت نقول لكم علاش. دونك اليوم فرحانه برشا اللي باش نعملوا نوفيل فيديو كي سرا تري انتريسونت كيما العاده. وكانك اول مره تشوف الفيديو نتاعي ما تنساش انك تعمل ابونمون et tu actives la cloche, comme ça tu fais partie de notre belle famille. Et à propos de famille, نحب نعاود نشكركم على اللي سالتوني على حوالي الكل، لي ميساج مليانين بالقلوب وبالحب تسالوا فيها على حوالي. يعطيكم الصحه الكل، ça me fait chaud au cœur. وجاوني هكا بعض الظروف تراو فيها محنيه ومحرقصه، راكم تقولوا هذه اكثر يوتيوبوز جينا محنيه ومحرقصه. هو انا بطبيعتي نحب نحنا والحرقوس، وريتوني في قداش من فيديو نجيكم هكاكا، لكن لا ريزون هي انه كان عرس خويا، ربي يهنيه ويتم عليه ويتم على البنوتات الكل، وان شاء الله في دياركم والعاقبه للي مازالوا الكل، ويديم فرحكم يا ربي ويحمي بلادنا. دونك عملت حنه مسانسه، نعمل الحنه اللي بزريقه ريتوني قبل، لكن بيسكو عرس خويا قلت باش تقعد لي هكاكا ماهيش غامقه، عملت الحنه النابليه. هذه الحنه الرشمه النابليه نتاعنا الزمنيه الاصليه البلديه، يعني النقشه هذيك بالحرقوس، والحرقوس هذيك كتراو اجواء احتفاليه وبهرج، والكل يلمع والكل يبقص، وين هذا الجو هذا يموت عليه على الاخر. anyway هذه اون ريزون دي ريزون اللي خلاتني نغيب شويه. دونك كنت لهي شويه في لي بريباراتيف دو مارياج دو مون فرير، خذي مني شويه وقت. حبيت نعمل لكم ان اوتر فلوغ مي فيو اللي معناها عرس قريب ياسر وانا اخت برك، دونك ما نجمتش الحقيقه. معناها لوتر ريزون اللي جيتي ان بو اوكوبي في الخدمه والكل، رغم اللي جي با بري دو فاكونس سيت ايتي، جوست هكا خديت بنهارين بالثلاثه باش نرتاح شويه. اي ابري جيت لا رونتري وفي معناها اللي عندي دي اكتيفيتي في المجتمع المدني كما قلت لكم قبل، وفي الظروف الاستثنائيه مع الكورونا. دونك انا ومجموعه من الاطباء المتطوعين دونك عملنا حمله على المدارس اللي موجوده هنا، وجمعنا تبرعات، ونحب نشكر كل انسان ساهم كي يكون، حتى بيعطيك الصحه ولا يعيشك ولا يبارك فيك، خاطر فريمون المدارس نتاعنا في حاله يرثى لها معناها من مدارس المستشفيات. هو الحقيقه معناها اما فيو لا رونتري ديما كل رونتري عندي اون اكتيفيتي هكاكا، نلمو شويه تبرعات، كرارس، سيكان، طبليات، هكاكا حاجات كي من هكاكا. لكن السنه مع ظروف الكوفيد زدنا مواد التعقيم، وزدنا لي ترمومتر، وزدنا لي جيل، ومواد النظافه والكل، فيو اللي مالوغوزمون دوله غايبه تماما يعني، ولا كأنه معناها هذيك مسؤولية الدولة. ونقعدوا هكاكا حمل جماعة ريش، ونقعدوا مع بعضنا نحاولوا انه نحسنوا الظروف. وظروف المدارس هذه في كل بلاصة، يعني هنا ديجا في نابل اللي نقولوا معناها منطقة ساحلية والكل، فما مدارس تعبين الغادي متعب، معناها فريمون انا كيف نمشي معناها ما نحكي لكمش دون كاليتا انا جو رونتر، ما عندكمش فكرة يعني، خاطر صغيرات ما طالبين شيء، معناها كان انهم يمشيوا يقراوا. ومن بعد تشوف كيما مسكينه هذيك ما القرقاضي مثلا عاملين جست ماشيه باش تقرا تشق واد تروح لما هكاك في صندوق، يعني حاجه مش توجع القلب، يعني حاجه انا عندي انا جريمه في حق الشعب هذا وفي حق الطفوله اللي عايشه في البلاد هذه. الغرض به ما نكدوش على روحنا ياسر. دونك كما قلت لكم جيتي ان بو اوكوبي، واللي نحكي لكم فيه هذايا مش من باب اني نقول
معناتها اللي انا قاعده نتطوع با دو تو. انا ما نحبش نحكي بالكل على لي زاكسيون اللي نعملهم، لكن جوست من باب اني نحفزكم ونشجعكم انكم حتى بدون جفاء المدرسه القريبه لحومتك نجم تعاون به، خاطر المدارس يمروا بظروف صعيبه ياسر، والصغيرات هذوك الميريت ان بو بلوس داتونسيون. والحاجه الثالثه اللي خلتني نغيب عليكم شويه، اللي مع لومبلوا دو طون شارجي هذا الكل نتاعي، جو مو سوي ريانسكريت في السال دو سبور ورجعت جو في مون اكتيفيتي. دونك توا عندي لو 3e mois اللي جي ريبري، فرحانه برشا مي سا مو برون انكور دو طون، رغم اللي صيف وسخانه وعروقات والكل مي جي توني بون. انا ديما هكاكا ما نعمل الحاجه كان وقت اللي تبدا في اصعب ظروف هكاكا، جو مو لانس ان ديفي، نحب هكاكا لي ديفي في كل شيء. دونك اون فيرم لا بارونتيز، ونعرف اللي توحشتوني برشا وجوني برشا ميساجات والكل تسالوا عليا، ونبعث لكم بوسه كبيره لكم الكل وبرشا قلوب، وان شاء الله يا ربي تكونوا الكل في الف صحه وعافيه، وان شاء الله نرجعوا بتيتا بتي للريتم ابيتويل نتاعنا، رغم اللي عندي شويه خدمه هكا في الظروف هذه مع الكوفيد. دونك حتى كان غبت عليكم شويه ما يسالش، التمسوا لي العذر واعذروني شويه. دونك اون ريبرون نوتر سوجي. اليوم باش نحكيو على لي بارفان. لي بارفان مش من اي مارك، خديت لكم اون مارك بارتيكولير اللي هي لانسيني زارا. علاش؟ خاطر ديجا سي اون انسيني اللي هي موجوده في تونس. دوزيامون اللي جاوني بوكو دو ميساج اشاك فوا مي شير زابوني، كل مره واحده تسالني على اسم ان بارفان دو شي زارا، قلت يعود كل واحده نجاوبها وحدها، نعملوا اون فيديو كوم سا تعمل فايده للكل وتاخذوا فكره شافيه وضافيه. سورتو كو لي بارفان هذوما فيهم بوكو دافونتاج كيما قلت لكم، موجودين في تونس. اون بليس فيهم اون لارج غام دو سونتور اي دو فراغرانس، دونك كل واحده تنجم تلقى الحاجه اللي تحب عليها، فما من الفلورال للورينتال للسكري للفرويتي، فريمون اون تري لارج غام. نجم نقول لكم اكثر من اون 50 si ce n'est plus de parfums. Le troisième point, qui est très important à mon avis, c'est le prix qui est abordable. Donc le prix, نجم تلقى معناها من 30 دينار ل 60 دينار. quoique أنا à chaque fois قاعدة نشري كل مرة يزيدوا شوية. En plus كانوا مع les soldes يعملوا فيهم des soldes des parfums. donc ولاو تو حتى au cours des soldes ما عادش يحطوهم معناها des articles non soldés هذوما les parfums. mais ديما يقعدوا l'avantage نتاعهم اللي البري نتاعهم abordable. donc تنجم تاخذ une eau de toilette تستعملها pour tous les jours، وتنجم زاده تاخذ une eau de parfum، وتنجم تهدي، وتنجم مثلا كان زهاز نتاع عروسه تختار اكثر بارفانات باسوام تكون مرفقه وريزونابل. اون بلوس فيها لي زو دو تواليت وفيها لي زو دو بارفان. باهي لي زو دو تواليت فيهم اللي يشد وفيهم اللي يشد اقل، ولي بارفان زاده كذلك، فما وحدات يشدوا بالكدا، وتو نحكي لكم توت لون دو لا فيديو. وبيان سور لي سونتور كل وحده والقوم تاعها، هذيك حاجه ما نناقشوش فيها، معناها كل انسان شنو يحب. اللي يعجبني انا ينجم يعجبكش، واللي يعجبك انت ينجم يعجبنيش. اذا فما حاجه تطلع عليك وما تطلعش على غيرك. ودونك انا نوجهكم انكم تشوفوا الفيديو اللي عملتها لكم، نحكي لكم فيها على لي بارفان كيفاش تختاروهم، وعلاش وحده يطلع عليها ووحده ما يطلعش عليها، وشنو تعمل قبل ما تشري البارفان تاعكم. نخلي لكم لا فيديو اون بار دانفورماسيون، كليكي دوسو. دونك تو سون بلو تاردي نبداو بالفيديو نتاعنا. كيما قلت لكم عندي 10 بارفان باش نحكي لكم عليهم، دونك سا ريسك ديتر ان بو لون. دونك البنوتات جيب كويستي ولا قهوه ونقعدوا مع بعضنا ونعملوا قعيده مزيانه كيما العاده. توحشتها عندي قداش ما قعداش مع بعضنا. دونك نعملوا قعيده مزيانه ونستنفعوا وتاخذوا اون ايدي سور اون سيليكسيون حلوه ومزيانه من لي فراغرانس اللي انا نحبهم. وانا دابيتود نحب البارفان القوي، نحب البارفان اللي يشد، ما نحبش برشا الفرويتي. جوست شوي فما سيغتين نوت نحبهم سيغتين لا. نحب البوازي، نحب لورينتال، نحب الفلورال زاده، اما لو موسكي زاده نحبهم على الاخر. دونك نحب لي زودور اللي قويين ساطعين اللي يشدوا، جو تروف اللي يمشيو مع البيرسوناليتي نتاعي. ان بلوس اللي يشموهم عليا الكل يعجبوهم على الاخر. دونك انا جو في فو دوني مون افي، وانتوما بيان سور قبل ما تشري
تعمل التستور على يدك وتقعد ان بون مومون هكا مش ديريكتومون تشريها خاطر هي تتبدل مع الوقت. اون بلوس دو مون افي باش نزيدكم اون اوبسيون ياسر حلوه اللي هي لي بارفان دو شي زارا. دابيتود يبداو دي دوب دو بارفان دو غروند مارك. اش معناها دوب؟ معناها فيهم تشابه كبير مع دي بارفان دو غروند مارك. دونك انا اشاك فوا وين نلقى ان دوب مش نقول لك هذه راهي تشبه ياسر سي ان دوب دو سو بارفان لا. دونك تنجم اذا ما تقدرش انك تشري لو بارفان هذاك دو رونومي دو غروند مارك تنجم تاخذ لو بارفان هذايا دو شي زارا. نبداو بالبارفان الاولاني اللي باش نحكي لكم عليه. بون مانيش مش ننظمهم ياسر ابوبري هكاكا خاطر فما وحدات الكل معناتها نحبهم برشا وفما وحدات ان بو موان. دونك باش نقول لكم ان بو موان علاش واللي نحبهم برشا انا هم. نبدا باول واحد. اول بارفان ولا هي سي اون او دو تواليت. هي اكثر وحده تتباع دولشي زارا، اكثر وحده يعرفوها البنات واكثر وحده انا ما نحبهاش. دونك فو فوايي اللي لي غو اي لي كولور اون نو لي ديسكوت با. اللي باش نحكي لكم عليها الاولانيه هي زارا اورينتال. فوالا انا عندي فازه البنات نخلي لي بارفان وصبابتي ومناقلي نخليهم في باكواتهم دابيتود. ما نعرفش هكاك عندي حكايه هكاك صبابتي باش ما يفسدوليش وما يتفطسوش والكل. مناقلي زاد عندي اون بون كوليكسيون. عندي كيكا دوده المكياج والبارفان والصبابه والمناقل حسيل وشاك فوا تو تفيقوا اللي عندي اون اديكسيون لحاجه معينه. باهي نرجعوا لموضوعنا. دونك جو ديزي هذه زارا اورينتال. فوالا لو فلاكون هذه سي اون او دو تواليت والفلاكون هذايا ريتوه مكبرو اغزروا هكا في كبر يدي وهذا فيه 200 مليلتر. علاش قلت لكم معناها فريمون اللي حاجه رونتابل اي ايكونوميك. تاخذ اون او دو تواليت دو 200 مليلتر في 40 دينار سي تري بيان. رغم اللي قلت لكم مع شويه دو دينار اشاك فوا نلقاهم زادوا شويه لكن ديما تقعد على بورتي. دونك لو بارفان هذا اورينتال كيما قلت لكم اكثر واحد يعرفوه ويحبوه البنات. انا كي نشموا على وحدات اخرين يعجبني اما فوقي انا il ne tient pas 2 secondes. لو انا شريتها خاطر ديجا معناها نسمع عليها برشا قلت برا نجربها en plus orientale. دونك فهمتوا اللي فيها دي نوت orientale et pas que ça. دونك شريتها je peux vous garantir اللي كي نعملها في الدريسينغ نتاعي ما نوصلش لباب الدار وهي اتنحات. elle ne tient pas 2 secondes عليا انا personnellement. عندي أصحابي تشد عليهم أكثر mais أنا je vous donne mon avis personnel mon expérience personnelle. donc je vous disais أنا هذه ما تشدش عليا بالكل. en plus ريحتها فوقي أنا ماهيش مزيانة. donc vraiment كلي معناها heureusement هي ما تشدش معناها خاطرها فوقي أنا ماهيش حلوة. فما شكون معناها يحبوها برشا. أنا هذايا سي mon avis وبيان سور كل وحدة وبدنها كيفاش يتفاعل مع البارفان. donc أنا كي نقول لكم أنا ما عجبتنيش ça ne veut pas dire اللي فوقك انت باش يجي مش حلو البارفان هذايا. دونك انا جو فو كونساي بيان سور انك قبل ما تشري تو في ان تيست. دونك هذه اسمها زارا اورينتال لكن مش فيها كان لي نوت اورينتال فيها زاده دي نوت فلورال. فيها لو جاسمان فيها الفريزيا فيها الباتشولي فيها لو كراميل زاده فيها دي بتيت نوت سكري فيها المسك. بورتون معناها وريتو فيها البرغاموت وفيها الباتشولي وفيها المسك معناها نورمالمون elle devrait tenir لكن هي اللي تلمون الجي كو ما تشدش ياسر. نتصور برشا بنات راكم تحبوها. انا هذايا مون افي كيما قلت لكم فوقي انا ماهيش شبابه وما تشدش يعني معناها كيف اللي وكان نحط مزهر معناها يشدني خير. دونك هذه زارا اورينتال تلقاو بيان سور في الفوليوم هذايا وتلقاو في 100 مليلتر تلقاو في ديفيرون فوليوم يا با كو سا يعني. لكن هذه في الفورما هذايا تكون بلوز ايكونوميك. وهذه البنات سي لو دوب ديسكادا ماغنيتيزم. دونك البنات اللي يحبوا البارفان هذيك فو ريتروفي لي نوت هذيك دو اسكادا في البارفان في لو دو تواليت هذيا مي افيك اون موندر انتنسيتي. لو دو تواليت اللي باش نحكي لكم عليها من بعد يجي لو فلاكون هذايا المزيان ياسر الكولور نتاعو حلوه اون روز بودري اسمها زارا توبيروز. فوالا هذه سي اون او دو تواليت البنات والفلاكون هذايا فيه 100 مليلتر. ريحتها انا تعجبني بالكدا وهذه سيتي اون اديسيون ليميتي كيف شريتها في الشتاء قبل ما يصير الكونفينمون. دونك عجبني الفلاكون ديجا محلاها واديسيون ليميتي قلت بوتيتر معناها ما لقيتش تيستور ديجا دونك شريتها كيكا او بيف.
ريحتها مزيانه. هذه سي ان بارفان فلورال كي تشمها هكا تحسها قويه لكنها ان تيان با بوكو. فراغرانس فلورال فيها كيما اسمها توبيروز، فيها لو كاسيس وفيها لافاني اللي اغريابل فريش هكا. سي اون دو تواليت هكا دو جورني نتاع كل يوم، مزيانه برشا. انا ريحتها فوق ياسر حلوه لكن فوق لحمي ما تشدش ياسر، في حوايج تشد اكثر باغ كونطخ. دونك ديجا انا استعملتها يمكن مشطره هذه. كي نحط اكثر على حوايجي تقعد برشا. دونك اللي يشمها اكثر من حوايجي، اكثر من ملي تشد على البوم تاعي. لكن ريحتها حلوه بوغ سيل كي ام لي نوت اللي حكيت لكم عليها. سي ان بارفان فلورال حلو لكن انا حطيته في 9 بوزيسيون خاطر ما يشدش عليا برشا. وهذه البنات دوب دو ارماني كود. دونك تو نتعداو لي فراغرانس اللي انا جو بريفير ان بو. نتعداو لهذه زارا وندر روز. فوالا فلاكون كبير كيما نتاع لورينتال هكا. دونك سي اون او دو تواليت فوالا فيها 200 مليلتر. هذه سي بلوتو الي فرويتي محلاها ريحتها. هذه فرويتي كيما ريتو. هذه شريتها في اول الصيف. دونك كيما ريتو جوان جويليا اوت وسبتمبر وتو كل يوم وانا نستعمل فيها. ريحتها بنينه على الاخر. هذه لو دوب نتاع تريزور نوي. دونك ريتو البنات هذه اللي يشمها عليا يمشي في باله حتى تريزور نوي. ياسر مزيانه فرويتي فيها لي نوت دو فروي روج. انا ما نحبش لي فروي روج لكن لا سيليكسيون دو فراغرانس اللي حاطينها، لا سيليكسيون دو نوت اللي حاطينها الي تري اغريابل. فيها دي نوت دو بوار دو بيش اي تو ان بلوس فيها الفاني وانا من عشاق الفاني. وكيما قلت لكم هذه سي ان دوب دو تريزور نوي. دونك اللي ما تنجمش تشري من تريزور نوي ولا حتى عندها وما تحبش تستعملها كل يوم هذه سي ان دوب بارفي. انا هذه تقعد عليا وتقعد على حوايجي كي نقول لكم بالنهارين وبالثلاثه. ريحتها ياسر بنينه كلاس اغريابل. تنجم تعملها en journée والا en soirée. J'aime beaucoup cette fragrance et c'est l'un de mes favoris de cet été. كيما قلت لكم فوالا هكا شطرتها. هي en plus 200 ملل دونك ان فورما ايكونوميك. انا عليا انا تشد تومها abordable. دونك هذه فريمون parmi mes favoris و je vous la conseille surtout هكا في الطقس كي بدا الصيف ولا الخريف ولا الربيع. ياسر لي نوت نتاعها مزيانين. جو فو لا كونساي. هذه انا عجبتني ياسر. هي الفي بارتي معناها من ديرنيير فراغرانس اللي خرجوهم خاطر فما وحدات كي دات دو 2014 ولا حاجه. هذه الفي بارتي دي ديرنيير فراغرانس اللي خرجوهم. ياسر مزيانه. ننصحكم كي تعديتوا باللي بوتيك زارا انكم تعملوا عليها طله. تعداو تو باش نحكي لكم على دو بارفان هكا يتباعوا اون كوفري. فما وحدات تلقاهم يتباعوا مفردين وفما اللي يعملوهم هكا اون كوفري يعني دو ويعملوا فيهم ان بري بلو ريزونابل. يعني معناها يعملوا فيهم اون بروموسيون. الكل تنجموا تلقاوهم اون فورما معناها وحدهم. لو كوفري هذا اسمه ويكاند كوليكشن وكي تحلوه تلقاو دو بارفان. دونك سي اون بون ايدي الانسان ليه ولا كوم كادو زاد كيما قلت لكم تجي حاجه مزيانه برشا. il contient زوز. فما زارا فام وفما تويلايت موف. نحكي لكم اول حاجه على زارا فام. فلاكون مزيان ابيض بكل. وهذه سي اون او دو تواليت والفلاكون هذا il contient 100 ملل. ريحتها اورينتال فيها دي نوت دو بيفوان فيها الفاني زاده كيما ريتو برشا. اللي يعجبوني جينيرالمون تلقى فيهم لي ميم نوت هكا. تلقى الاورينتال تلقى لا فاني والكل. دونك هذه جو ديزي فيها البيفوان فيها الفاني فيها المسك فيها المسك. دونك ريحتها تشد بالكدا اقوى من الروايح الاخرين. جو ليم بوكو. هذه اللي شالوروز و اليغانت ان ميم طون. تقعد على بدني وتقعد على حوايجي بالكدا. جو ليم بوكو هذه بور اون او دو تواليت تشد مليح هذه. دونك جو فو كونساي دو لا تيستي. تلقاو في الفورما هذايا ولا في فورما اكبر. وهذه دوب نتاع بارفان ميراكل دو لونكوم. دونك فراغرانس مزيانه برشا اللي شالوروز. ما نقولكش نتاع صيف ونتاع شتاء. تنجم تستعملها في لي دو سيزون في لي
سيزون الكل براتيكمون. انا هكاكا نستعمل لي بارفان وقت اللي انا يهدس لي ما يهمنيش صيف سخانه ولا برد. في نفس الكوفري فما هذه تويلايت موف نفس الديزاين براتيكمون هما لي كوفري كلهم اون كاري هكا مي هذه تجي اون موف كلير كيما ريتوها مكتوب هكا تويلايت موف. هذه بارفان قويه شويه وهذه راهي البنات اونيم واونيم با خاطر فيها دي نوت معناها كلي ساطعين شويه وان بلوس ما تشمهاش بنفس الطريقه على العباد الكل. انا فوقي انا ياسر محلاها عندي صاحباتي كي يشموها فوقي تعجبهم على الاخر لكن كي مشاو باش يشريوها ما عجبتهمش. دونك بور فو دير اللي كل واحد والبارفان نتاعو كيفاش يتفاعل مع بدنه. اما هذه راهي للبنات اللي يحبوا لي بارفان الساطعين. هذه سي اون او دو تواليت باغ اكسيلونس فلورال فيها انواع النوار الكل من البوم للمانوليا اللي انا نموت عليها ليريس. اللي تري فريش و ان بلوس لي نوت هذوما ال سون بيركوتونت بيرسيستونت دونك معناها فريمون دي نوت اللي يقعدوا على البدن. سي بور سا قلت لكم قويين لي نوت نتاعها و اونيم و اونيم با معناها لازمك مش تشمها كهو في الفلاكون نتاعها. جادور مش تشمها كهو لكن تو ليساي خاطر ما تحبش تعرف كيفاش تتفاعل في بدنك. انا ان تو لي كا جو ليم بوكو والكوفري هذايا عجبني معناها لو ديو هذايا إلي بيان معناها إلي بيان شوازي. هذه زاده قاعده نستعمل فيها زاده جو ليم بوكو اي جو فو كونساي دو لا تيستي. وكيما قلت لكم كينكم تحبوا لي سونتور كي بيركوت هكا فريمون كي تتعدى العباد تدور وجوهها وراك معناها فريمون سي ان بارفان كي بيرسيست ويشد بالكدا معناها هذوما زوز que c'est des eaux de toilette لكن يشدوا مليح. لو دوزيام كوفري اللي باش نحكي لكم عليه وهذايا يجي اسمه نايت كوليكشن فيه زوز وحدات ريد فانيليا وبلاك امبر. بين سور كل وحده فيها فانيليا باش تلقاني انا الاولانيه اللي شريتها والاخرى بلاك امبر زاده بالعنبر. دونك من اسم الشين متاعي تعرفني قداش نحب العنبر. دونك فوالا دو فلاكون هكاكا غامقين هيك علاش اسمهم نايت كوليكشن بلوتو معناها دي سونتور دو نوي. هذوما زاده لي دو زو دو تواليت هذوما رغم اللي دي زو دو تواليت لكن يشدوا على الاخر وياسر ياسر مزيانين. انا هذوما جو لي زادور زاده. نبدا هكاكا جي تيري او بيف. هذه اسمها بلاك امبر دونك فلاكون كيما ريتوه نوار ياسر كلاس ياسر شيك فريمون. هذه فيها ان كوكتيل دو نوت اللي انا نموت عليهم الكل. اولا لي نوت دو تيت الماندارين مدنينا دونك تجيك هكا اون سونتور داغروم شادور ياسر كلاس. هذه فيمينين سكسي إليغانت كلاس على لي سونتور الاخرين ال سون فريش. تو اون ا شانجي دو روجيستر. هذه النايت كوليكشن حاجه اخرى اوني دون ليليغانس اوني دون لو تروك هكا معناها كلاس سكسي لي فام هكا اللي يخليو لونبرانت نتاعهم يخليو البصمه نتاعهم وين ما يمشيو. دونك قلت لكم لي نوت دو تيت تلقاو لا ماندارين من بعد les notes de cœur تلقى fruit de la passion et fleurs de diarrhée et les notes de fond تلقى la vanille et le musc. Que demander de plus. انا هذوما الكل نهبل عليهم محلاهم كي تعملها تشد مليح. هذه جو vous assure تعملها en début de soirée. تقعد c'est une senteur de nuit ومتاع شتي شويه خاطرها فريمون ساطعه. انا ça ne m'empêche pas اللي انا حطيتها même quand je sors en soirée festive. elle tient فوقي ياسر محلاها سورتو كيف تبرد فريمون كيف تتحطى اكل متاع لا فام كلاس مفخمه اللي ما تنساهاش كي تعدى بحذاك. دونك جيسبر اللي نوصل لكم في السونتور خاطر ماهوش ساهل انه نعملوا فيديو على لي بارفان الناس ما تنجمش تشم معاك لكن او موان نعطيكم لي نوت كوم سا تعرف روحك شنو هما لي نوت اللي تحبهم و tu te diriges vers quel genre de parfum. هذه دوب نتاع دولتشي غابانا ذا وان. دونك البنات اللي تحبوا لي نوت هذوكا ولا عندكم البارفان هذه سي ان دوب افيك ان بري بلو ريزونابل. دونك هذه ريزون دو بلوس انكم تستيوها. نجيو للدوزيام بارفان اللي موجود في نفس الكوفري وهذا زاد كيما ريتوه لو بارفان الفلاكون تاعو غامق دونك ماشي في الامبيونس نتاع النايت كوليكشن. اما هذه سي تان بوردو ماهيش كحله كيما الاخرى ديزاين ياسر مزيان وهذه اسمها ريد
فانيليا. سي ان فلاكون de 100 ملل. سي اون او دو تواليت، ورغم ذلك هذه نتاع نايت كوليكشن. لي زو دو تواليت يشدوا كوم با بوسيبل. دونك انا عليا فريمون يشدوا كوم ان بارفان دوريجين. هذه سي ان بارفان اورينتال وفلورال زاده، فيه الكاسيس، فيه اليريس، وفيه الفاني. دونك كانك من عشاق الروايح هذوما كيفي انا، ننصحك باش تجربها، حلوه برشا. دونك كومبوزيسيون مزيانه ياسر. لي نوت هذوما يقعدوا بالكدا. اون بلوس البري ريزونابل، وال تيان بالحق. هذه الجوان لو فري، معناها تعطيك معناها لي نوت ان بو فريش نتاع الفلورال، ومن بعد لي نوت اورينتال والفاني يقعدوا بالكدا. انا هذه فريمون ال تيان معايا بالكدا. سي ان كوفري كو جيم. لي نوت مختلفين على الكوفري الاخر اللي عطيته لكم. دونك انتي وشوف كيفاش معناها شنو تحب دو نوي دو جور. هاني عطيتكم حاولت اني جو ديكري لو ماكسيموم بوسيبل. وهذه البنات دوفيني كوا، هذه الدوب نتاع ناهي بارفان، هذه دوب نتاع لونكوم لا في بيل. دونك هذه البنات كان ما خلطتش انك تشري الاخرى، جو فوز اسور اللي هذه اللي لا ميم. وهذه ريحتها تشد، ما نحكي لكمش حاجه واو. البنات اللي تحب الروايح القويه، ويجيو البنات تو السبع بارفان، وثلاثه هذوما اللي مازالوا سي اون او دو بارفان، ماهيش كيما الاخرين دي زو دو تواليت. دونك السبعه باش نحكي لكم عليها يجي في الفلاكون هذايا. شوفوا محلاه قداش غورلي اون روج، اسمها روز اليكسير. فوالا نقرب لكم. ديزاين ياسر مزيان، مفخمه وسكسي وياسر محلاها. دونك هذه سي اون او دو بارفان، الكونتونونس نتاعها 100 ملل. دونك هذه نحبها برشا زاده، ريحتها تقعد مش نورمال زاده، جادور. اما راهي تسطع هذه، معناها كلي فريمون ريحتها قويه وياسر محلاه. بيان سور انت كي تشمها هكا مش كيما من بعد تبرد على بدنك، اما كيف تبرد تولي مفخمه، اليغانت، تري شيك وسكسي زاده ياسر. معناتها ريحه نتاعها انا فوقي انا جو لادور. وهذايا سي ان بارفان اورينتال اي فلورال. البنات تشوفوا لي نوت تفهموا علاش تشد بالكدا. لي نوت دو تيت نتاعها فيها لو سافران، فيها البرغاموت، فيها الروز. لي نوت دو كور فيها البوم، فيها الباتشولي، فيها الكافيار. اي لي نوت دو فون فيها الموسك، شدوا عندكم، فيها الفاني، وفيها لو بوا دو سونتال اللي هذوما دي فراغرانس موجودين في اغلى البارفانات اللي موجودين في العالم. دونك دي فراغرانس ياسر مزيانين ويشدوا مليح. دونك هذه سي ان بارفان، هذه تضرب تلصق اون بلوس ماهيش او دو تواليت. دونك او دو بارفان تشد بالكدا. ننصحكم كانكم تحبوا لي نوت هذوما، وكانكم تحبوا الفاني والموسكي والاورينتال واللي يشد واللي قوي شويه، راهو جو فوز افيرتي. مش من بعد تقولوا لي مدام راهي قويه، انا جو فوز افيرتي من الاول راني نحب لي بارفان القويين واللي يشمهم عليا يشيخ عليهم. معناها ديما جو ريسوا دي كومبليمون وهيك. و ان بلوس كل واحد وشخصيته، يعني معناها كل واحد يسو ريتروف دون ان بارفان. كل واحد فما دي نوت اللي يسو ريتروف فيهم، يلقى شخصيته، يلقى روحه، يلقى معناها هذوك لي نوت اللي كول. دونك انا كل مره لي بارفان هذوما الكل دابيتود ديما جو ريسوا دي كومبليمون عليهم. وهيك علاش حكيت لكم عليهم. ابار لولانيه اللي انا ما نحبهاش وشريتها هكاكا خاطر معناتها ما لقيتش تيستور ويحكيوا عليها برشا الناس، قلت pour voir de quoi il s'agit. Il y a parmi les parfums que j'aime beaucoup، وكيما ريتو راهي مش جديده، مانيش شريتها جديده، اما راهي قطره منها تشد غادي تضرب تلصقك. علاش معناها بارابور على باغ اكزومبل هذه اللي نستعمل فيها صيف كامل، اما هذه او دو تواليت دونك نطش برشا مرات. لكن هذه الغوز اليكسير معناها فريمون تو بيتيت كونتيتي هكا تحطها وتقعد غادي وياسر مزيانه. نجيو لافون ديرني بارفان اللي باش نحكي لكم عليه، وهذه زاده سي اون او دو بارفان. شنو اسمها فانيليا فرنش اليغانس. دونك هذايا سي اون او دو بارفان، والفلاكون هذايا فيه 100 ملل. البنات في البارفانات اللي انا وريتهم لكم الكل، هذايا الوحيد اللي يونيسكس، دونك يمشي رجال ونساء. دونك اللي تحب تهدي منا ولا منا. وهذايا البارفان هذايا انا نموت عليه.
ريحته ياسر بنينه. هذايا خرجوه في 2018 وهذايا اورينتال فلورال. اول لي نوت دو تيت يجيو ماندارين ومن بعد لي نوت دو فون سي لا فانيليا. علاش اسمها فانيليا؟ اما راهي كي تشمها معناها ما يجيش لبالك اللي هي فانيليا كهو، معناها فريمون لو ميلانج دي نوت ياسر توبيسيم. تهبل البارفان هدية وين ما نحطها معناها فريمون لي كومبليمون اغوغو اوفا كومبليمون خاطر فريمون خلينا نحط منها بربي جو لادور. في الاول هكا تجيك هكا اغروم نتاع المدنيين هكاك، فما حاجه ان بو اسيدولي نتاع قوارص والكل، ومن بعد يمشي وتطفى. شنية هالبنة هي حاجة فريمون توبيسيم. وهذه اون بلوس تنجم تستعملها افيك تونوم، دونك تمشي رجال ونساء. لا سول بارمي اللي حكيت لكم عليهم الكل. وكما قلت لكم سي اون او دو بارفان، دونك تشد بالكدا لي نوت دو فون ديجا نتاعها فاني، اما معناتها كي تشمها ما تقولش هي فانيا كهو، تحسها مخلطة مع حاجة أخرى. معناها اللي تري شيك تري سكسي زادا تري إليغانت. أنا هذه جو لادور. ريحة تو نتاع الدنيا هنا بحذايا الكل، الجو الكل ولا بريحتها بورتون طشيت مرة برك. دونك هذه زادا البنات شد عندك من الروايح المزيانين واللي يشدوا زاده بالكدا. اخر بارفان باش نحكي لكم عليه، وبيان سور معناها فهمتوا اللي لي ديرني هذوما انا جو لي زادور. دونك هذا سي ان بارفان زاده مازال في الواحد في الباكاجينغ نتاعو، وهذايا احسن باكو فيهم الكل، احسن باكاجينغ خاطر هكا يجي. وغزروا لو فلاكون كيفاش يجي في وسطه محلاه. دونك لو ديزاين ياسر مزيان. اتوندي كيما تشوفوا لو بارفان لونه روز جولد والبوشون زاده لونه روز جولد. وهذايا سي اون او دو بارفان، معناها بارفان مش او دو تواليت. وهالفلاكون هذايا فيه 100 مليلتر كيما قلت لكم. الباكو نتاعو ياسر مزيان. وهذايا الوحيد اللي مازال فيه السوم. وقتها كي خديته مازالوا يعملوا في لي بارفان، مازالوا وقت لي سولد يعملوا فيهم. دونك هذه كانت 60 وعملوا فيها 33% ولات براتيكمون ب 40 دينار. مالوغوزمون مع لي سولد ولاو ما عادش يحطوا كان دي سولد في لي زارتيكل نتاع الدبش، ما عادش يحطوا في لي بارفان. اني هذه ياسر كلاس البنات، للبنات اللي تحب الروايح اللي باش نحكي لكم عليها. هذه سي بلوتو ان بارفان فلورال خرج ان 2016. هذه جردة فيها انواع مختلفه من نوار معناها. دونك سي ان بارفان فلورال اما ما فيش اون سول نوت. دونك لا بيراميد اولفاكتيف اللي معناها تري فاريي. تلقى من المانوليا، تلقى من التوبيروز، تلقى من الفلور دورانجي اللي مطلوبه في اغلى لي بارفان في العالم، وفيها اون بلوس العنبر. دونك معناها دي نوت كي تاب فور اما يقعدوا بالكدا. دونك اذا تحب لي نوت هذوما جو تو كونساي انك تشوف البارفان هذايا تجربوا على روحك. حاجه ياسر كلاس. هذايا سي بور لا فام تري سوفيستيكي، لا فام شيك، لا فام هكا شخصيتها قوية، لكن لازم يطلع عليك خاطر هكا ديجا فما ريحة قوية مش البنات الكل تنجم تلبسها معناها فوقها تحطها فوقها. دونك هذايا سي ان بارفان لوكسيو حلو برشا يشد على الاخر. وهذايا سي ان دو بارفان نتاع مايكل كورس دو برفيوم. دونك حاجة مزيانة برشا افيك ان بري ابوردابل. تشري بارفان يضرب غادي يلصق غادي حتى هذا. وكيما ريتو زادا لو فلاكون ابين مش جديد راهو لو فلاكون ابين تحط طشة ويقعد في بدنا كل. انا هذايا جو لادور. هذوما لي 3 بارفان. دونك هذوما لي 3 بارفان. لي 7 اوتر هذوكا سي دي زو دو تواليت، لكن لي دو كوفري اللي وريتهم لكم هذوكا يشدوا بالكدا. بيان سور انت والبو نتاعك وكيما حكينا في الاول اعمل ان تيست هكاكا تكون متاكده الريحه كيفاش اللي فولو وكيفاش تتطور وكيفاش تتبدل، كيف تطفى وتبرد على بالك. فوالا البنات عملنا ان تور على لي بارفان اللي عندي الكل. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم، وان شاء الله ما قلقتكمش باللون الغامق نتاع حنتي وانا نتكلم خاطر مساسه نعمل بزوريقه ما تاخذش فيها ياسر. يا اخي قلت هو بيسكو العرس نتاع خويا ما نحبش حاجه معناها تقعد
معناها الحنه تقعد هكا اورانجي ولا حاجه، ساعات تبدا تخش عليه واحد عملها بالقريصه مش بالحنه. دونك قعدت نعمل فيها ونعاود حتى لين خذيت بالكدا كيما نحبها انا. اول مره في حياتي ديجا توصل لي هكا، وهذه محنيه اكثر من مره. فوالا البنات، جيتي تري هوروز ديتر افيك فو في الفيديو هذيا. جيسبر اللي عجبتكم الفيديو وحصلت لكم الفايده كيما العاده وعديتوا معايا وقيت حلو. انا ما بقى لي كان نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديده على قريب ان شاء الله، كربي عطانا عمر، ونحبكم برشا ونبوسكم برشا برشا.